مرحبا يا أبنائي، لقد اشتقت لكم. سأحدثكم اليوم عن قصتي مع أبو سمير أخي الأكبر أيمن. لقد كان خير مثل للصديق الصالح. بعد رفقتي مع أخي أيمن تغيرت حياتي جذريا. أصبحت أرتاد المكاتب دائما، ولا يمكنني أن أترك المكتبة يوما واحدا. كنت أهرب من عمل أبي بالسابق، وكان ينظر إلي دائما ويريد أن يحدثني. ذات يوم أتى إلي وحدثني، قال: ما اسمك يا فتى؟ أخبرته إنني محسن ابن البناء. ثم جلس بجواري وحدثني حديثا لا يمكنني أن أنساه أبدا. قال: يا محسن، ألا ترى تلك المكتبة؟ قلت: بلى أراها. قال: فلتذهب إليها، فإن فيها كتب كثيرة جدا عن قصص أهل الشوارع وعن الشوارع كلها، فهي جميلة لك لترتاد كل الشوارع. ومن حينها إلى الآن وأنا أرتاد المكتبة دائما وأقرأ كل الكتب. كان أمرا رائعا جدا. لقد بدأت بكتب أهل الشوارع، ولكنني لم أستطع أن أتوقف بعدها، واستمريت إلى الآن. كم أتمنى أن تعود إلي يا أبي. أريد أن أقضي بعض الوقت معك. لا أنكر أن قصة العم محسن بالأمس أبكتني، ولكنني اكتشفت أمر مهم، ويجب أن أبني خريطة ذهنية ذكية لتساعدني في بناء العادات الإيجابية. فذلك أمر مهم جدا، فربما تتغير حياتنا بالكامل بخريطة ذهنية لتساعدنا على بناء العادات. تابعوا الدرس يا أصدقائي، ولا تنسوا التطبيق العملي. وأيضا أتمنى أن تشتركوا بالقناة، قناة ملوك البرمجة. إلى اللقاء عليكم شباب، وإن شاء الله تكونوا في خير وصحة وعافية. شفنا في الفيديو السابق الأستاذ محسن وأيضا سمير. كان قصة جميلة جدا في موضوع العادات. محسن كان يمارس عادة الشوارع وزيارة الشوارع بشكل مستمر بالهروب من عمل والده. كان فرصة والد سمير الأستاذ أيمن أن ينصحه نصيحة بنفس مستوى عقلية الأب محسن. أخبره أن المكتبة تحتوي على كمية كبيرة من الكتب الخاصة بالشوارع وارتياد الشوارع. طبعا الأستاذ محسن ارتاد المكتبة، ومنها أصبح عادة أنه يرتاد المكتبة بشكل مستمر لكل القصص. طبعا بنطبقها بمفهوم خريطة ذهنية عملية، نستفيد منها ونستفيد أشياء جديدة في الخريطة الذهنية. بندخل إلى بنك المواقع بدون إنترنت، إما بالبحث في جوجل بنك المواقع بدون إنترنت، أو بالنقر المباشر للرابط أسفل في الوصف الخاص بالفيديو. ننقل على بنك المواقع بدون إنترنت. بنبحث أكيد، بنتابع فيديوهات القناة كيف نحول بنك المواقع إلى تطبيق. بنختار كاش أو ريكوست فيش مانوالي من أجل نكيش كل الأشياء بدون إنترنت، ونختار فري بروكسي. بنجي إلى القائمة الجانبية ونختار البيست سيرفيس الموجودة معانا، بننقل عليها. نجد ركز نختار القائمة العلوية وننقل على بيست سيرفيس القائمة العلوية، ونختار الخريطة الذهنية 2. حلو. بنطبقنا في الفيديو السابق من كان معنا موجود، طبقنا تقييم حياتي. طبعا من أهم الخرائط الذهنية بنحطها في رابط واحد لكل الحلقات المتسلسلة، وموجودة وتقدر تنزلها في أي وقت، وتعمل عملية استيراد. بتختارها وتظهر عندك بشكل مباشر. طبعا جميل. بنحذف الخريطة الذهنية السابقة بصفة أنها موجودة معنا ونقدر نسترجعها بأي وقت. بنبني خريطة اسمها العادات، ونحاول نركز ان احنا نبني العادات الإيجابية. طبعا من أجل نستفيد أشياء جديدة أيضا. طبعا إذا كنت بالقلم نحبذ ان احنا دائما تستخدم قلم، بنعرف الفوائد. إذا كنت بالجوال، حتى لو كان جهازك ما يدعم، تشتري قلم خارجي. الموضوع جدا قوي جدا جميل، بنعرفه مع الدروس القادمة. طبعا إذا حاب أنك تحرك بشكل الشاشة كامل، بتحرك من الجانب النهائي،
أو بتحرك بوسط الشاشة التحريك الداخلي. ونقدر أيضا إذا في زر معانا تكبير للشاشة، لو بنلاحظ في زر معانا تكبير للفول سكرين، أو في فتح في تبويب خارجي، بنفتح الذي يناسبنا. مثلا فتحنا في تبويب خارجي مباشرة بعد أن تفتح معانا الشاشة بننقر على العادات، بنبدأ نفكر بس نضيف بعض الخطوات ونتعلم الخرائط الذهنية بهذه الطريقة. بالخرائط الذهنية رقم 2 من بنك المواقع بنضيف مثلا ملاحظات من أجل نستفيد، بنكتب فيها بس بعض الملاحظات الخاصة بالعادات، وهي المكونات الأساسية لأي عادة بنتعلمها وبنكسبها سواء بإدراك أو بدون إدراك. بالمحفز في معانا شيء اسمه المحفز، وفي معانا شيء آخر الروتين أو العادة نفسها، وفي معانا الشيء الثالث وهي العوائد، بنتكلم فيها بشكل مختصر وجدا بسيط. طبعا بنتكلم على فوائد استخدام القلم الجوال. مجرد انك تنقر اي ملاحظة بتظهر معك، مجرد انك تعمل بالمؤشر بدون اي حتى نقرة، يعني بدون حتى نقرة اليد، مجرد مؤشر القلم بتكون جدا جميلة ومفيدة. مثل نؤشر مباشرة على العادات بتظهر لنا كلمة المحفز والروتين والعوائد، بتكون امر جميل للمذاكرة باشياء جدا قوية ومفيدة جدا. بندخل عقدة، نختار الشكل مثلا الخاص الذي بنحبذه انه يكون معانا البنية. بيكون مثلا معانا نبني العادات بالشكل مثلا التالي. بنبني العادات، بنختار مثلا نبني أي عادة سواء سلبية أو إيجابية. إذا كانت إيجابية بنختارها ونخليها باللون الأخضر من أجل نحن نفعل الدماغ أن هذه عادة مفيدة ركز فيها. وإذا كانت عادة سلبية نضيف عقدة جديدة، وإذا كانت سلبية بنحاول نضيفها باللون الأحمر من أجل نركز إنها عادة سلبية، ونحاول إن إحنا نفعل الأشياء الإيجابية المكافئة لها لاستبدالها. طبعا مثل ما ذكرنا في معانا العادات، مثلا مجرد نحن نعمل مؤشر على العادات بيكون في معانا المحفز، وفي معانا الروتين، وفي معانا العوائد أو النتائج. احنا يعني مثلا في قصة حسام، في قصة الوالد محسن وسمير، يحتاج انه قصص الشوارع والاشياء هذه عنده حافز لها. فذهب الى المكتبة لعائد يحتاجه انه قصص الشوارع وانه يرتاد الشوارع كلها. كان الهدف انه المحفز انه يحتاج هذا القصص، يحتاج قصص الشوارع يحتاج المحفز كان الاحتياج لأمور الشوارع والذهاب في الشوارع. فذهب المكتبة لهذا المحفز. العادة أنه بدأ يقرأ، الروتين والعادة بدأ يقرأ. العوائد بدأ يكتسب خبرة، اكتسب خبرة أنه أخذ فوائد قصص الشوارع، وأيضا تمكن من الروتين والعادة واستفاد من عادة القراءة نفسها. وهنا تكون القصة الجميلة ان احنا نعتبر انه في عادات بتحصل بس مش مدركين اي وضع بيحصل معنا، لازم ندركه ولازم نستفيد منه. مثلا اذا في معنا عادات سلبية مثل ما ذكرنا بندونها باللون الاحمر، نضيفها في شجرة في الخرائط الذهنية، وبنضيفها باللون الاحمر. والعادات الإيجابية بنخليها بالضوء الأخضر بحيث إن احنا نستمر فيها ونواظب عليها. مثلا باللون الأخضر بنكون معنا مثلا عادة القراءة، طبعا بتنقر مرتين على النص في حال ما يعني أعطاك القائمة الجانبية، بتنقر مرة ثانية بيظهر لك مباشرة النص. بنكتب فيها القراءة، مثلا القراءة عادة إيجابية ولازم نحرص عليها، ونحرص على أن يكون المحفز والروتين والعوائد أيضا موجودة. طبعا المحفز إنك تحط مكتبة أمامك مثلا، والروتين إنك تبدأ تقرأ بشكل مستمر ويوميا بأوقات معينة، وأيضا العوائد إنك أكيد تستفيد معلومات من هذه العادات. مثلا في معنا عادة سلبية نحب إن احنا نتخلص مثل السهر، يعني هذا أحد العادات الذي أنا أعاني منها، السهر. مثلا في معنا عادة السهر بنركز إلى إن احنا
لما ندخل مثلا في موضوع العادات بنركز نحن نجيب العادات المحفزة بالطرف الآخر. مثلا في معانا الطرف الآخر إنه أنام بدري، فكيف أنام بدري؟ أجيب المحفز وأجيب الروتين الذي يساعدني على أني أستمر بهذا العمل بالنوم مبكرا لعدة أيام. وأيضا أكيد بستفيد عوائد صحة، بتكون عندك النشاط أعلى، بتكون أمور جدا جميلة ولازم إن احنا نمارسها ونتعود عليها. بتبني الخريطة الذهنية التي بتساعدك، وأيضا بتتذكرها بشكل مستمر إنها تكون معك بالطريقة التي تناسبك. مثلا إذا حاب إنك تضيف لون آخر، إذا عادت يعني لا زالت في نص الطريق بتعملها بلون آخر عشان تكملها. تستفيد من موضوع الألوان في الخريطة الذهنية الموجودة، وتستفيد إنك تبني خريطة ذهنية وتخزنها وتكبرها أيضا، وتكبر العادات الإيجابية. وأيضا مثلا تعلم لغة جديدة، مثلا تضيف تعلم لغة جديدة، لغة الإنجليزي، مثلا الإنجليزية. طبعا للتذكير القناة مروكة برمجة، كل الدروس مترجمة باللغة الإنجليزية، تقدر تستفيد منها من كل الدروس. اللغة الإنجليزية بكل الدروس مترجمة، بتلاقي إنك تنقر على الترجمة وتفعل الCC ليش تظهر معك الترجمة. طبعا مثلا الإنجليزي إحنا من شغالين فيها نص نص، مثلا نخلي هذا اللون للناس للحاجات الذي إحنا بنمارسها الوقت الحالي، ونحب إن إحنا نخليها تكون أخضر وتكون معانا دائما عادة مستمرة. طبعا بتبني الخريطة الذهنية، وأيضا بتذكر نفسك بشكل مستمر إنك بتتطور في هذه الأمور وتستفيد منها كلها. إلى اللقاء، إلى درس آخر.